السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم رجعت لكم بواحد الفيديو جديد اللي غادي نوجدوا فيه لي طارطوليت الصغار ولي طارطوليت مويان، وغادي نشوفوا ان شاء الله شنو غادي نعملوا فيهم وباش غادي نذوقوهم. ونتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم البنات، وإلا نال الاعجاب ديالكم ما تنساونيش من لايك، ولا اول مره كيزور القناه ما ينساش يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وبقوا معايا شوفوا مقادير وطريقه التحضير. ودابا بنات ان شاء الله بحول الله غادي نبداو بالمقادير ونجوزو نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه عندنا 150 غرام ديال الزبده، الزبده كيف ما كان النوع ديالها، وعندنا واحد بيضه كامله، وعندنا نصف كاس ديال الزيت، وعندنا كاس الا ربع ديال السكر. كيف ما كتشوفوا ما تعملوش كاس كامل باش ما كيجيوش حلوين، وعاد غادي نعمروهم بشي حاجه اللي حلوه. عندنا هنا قشور الليمون في عوض فاني، بغيتو تعملوا فاني بغيتو تعملوا قشور الليمون، ولكن كنأكد عليكم قشور الليمون كيجي احسن. هنا عندنا الطحين على حسب الخليط. وبقوا معايا شوفوا العجين، وغادي نبداو بسم الله على بركه الله. غادي نعملوا 150 غرام ديال الزبده، غادي نضيفوا عليها ديك السكر، وغادي نبقاو نخلطوهم مزيان مزيان حتى ينسجموا لي ويرجع لي الخليط على شكل كريم او على شكل بوماد. باش نعرفوا الخليط انسجم لنا مزيان والسكر بدا كيذوب. غادي نضيفوا عليه البيضه كيف ما كتشوفوا، وغادي نخلطوها كذلك حتى هي مزيان حتى ينسجم لنا الخليط. كنضيفوا ديك نصف كاس ديال الزيت. هذا البنات عطيتكم غير العبار صغير، وانتم الا بغيتو كتذوبلوا العبار. كنضيفوا نصف كاس ديال الزيت، وكنضيفوا ديك القشور ديال الليمون. انا دائما كنفضل القشور ديال الليمون على الساشيه ديال الفاني. وكنبقاو نضيفوا الطحين بالتدريج حتى كنشوفوا العجينه ديالنا بدات كتجمع. عاد كنوقفوا يدنا من الطحين. بنات، ما تكونش العجينه ثقيله، خصها تكون خفيفه وتكون ان شاء الله بدات كتجمع لنا بنات. صافي كنوقفوا يدنا من الطحين وما كتسدلكش، غير كنجمعوها بالاصبع كيف ما كتشوفوا. صافي غير كنجمعوها غير بالاصابع، ما كتحتاج لا دلك لا تعب لا حتى شي حاجه كيف ما غادي تشوفوا معايا. صافي هنا العجينه ديالي بدات كتجمع لي. صافي بنات، هنا العجينه كيف ما كتشوفوها تجمعت لي، ما غادي نمشي ندلكها. صافي كتجي على هذا الشكل هذا، غير كنشوفوها بدات كتجمع. كنوقفوا يدنا من العجين. صافي دابا غادي نوريكم لي مول. بنات، انا غادي نستعمل هاد لي مول هادو. هاد المول هذا كيجي فحال هاد الشكل، وفيه كيجيو فيه من داخل السيليكون. هاد المول هذا صراحه مزيون بزاف وعملي، يعني تقدر تستعملو يعني بلا هادو ديال السيليكون. تقدر تعملو فيهم، تقدر تعملو تقلبوا هاد المول هذا وتعملو في الظهر ديالو. هاد لي طاغطولي تقدروا تعملوها حتى في الظهر ديالو، اولا تقدروا تعملوها من داخل، اولا تعملوها في هاد الكواغط ديال السيليكون. كيف ما كتشوفوا كيجي هو وفيه كويغطات ديال السيليكون ديالو. صراحه عملي بزاف بزاف، كتحتاج بزاف ديال الحاجات، وفي نفس الوقت هاد الكواغط ديال السيليكون كيبقاو وعندهم عده استعمالات. يعني ماشي تستعملهم مره واحده وتسيبهم، تقدر تعمل فيهم الحلوى، تعمل فيهم بزاف ديال الحاجات. وبقاو معايا. وهنا بنات عملت العجين ديالي ما بين جوج بلاستيكات، اولا الا كان عندكم ورق الزبده عملوه فوق ورق الزبده، وبقاو تخدموه باش العجين ما يلصق لكمش. وطلقوه مزيان حتى يولي رقيق. السمك ديالو ما خصوش يجي غليظ بزاف كيف ما غادي تشوفوا معايا. صافي بنات، دابا غادي نوريكم القطعه اللي انا غادي نستعمل.
اللي قد المول اللي عندي، وانتم كيبقى لكم الاختيار تستعملوا شنو ما بغيتوا. انا غادي نعمل لي طارطوليت كيف ما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو. غادي نعمل لي طارطوليت مويان ولي طارطوليت صغارين اللي كيجيو في لي بوفي، كيجيو صراحه فنين مزيونين ولذاذ بزاف بنات. ونشوفوا بنات الفيديو اللي كنت كنمونطي فيه العجينه في هاد ليمول. صراحه تمسح لي مهم. ها كيفاش كيجي، وكنقطعوا العجينه كنعملوها في ليمول وكنطلقوها مزيان في هاد ليمول بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا، وكنشكوها وكندخلوها الفرن على 180 درجه. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش ليمول ديال لي طارطوليت موين او لي طارطوليت صغارين او كبارين، كيف ما كتشوفوا انا عندي هنايا كويرطات ديال مادلين. غادي نطلق مزيان هاد العجينه على كويرطات ديال مادلين، وكيكونوا كواغط كاملين البنات، ماشي غير كاغيط واحد، حيت غادي يتشرح لكم في يدكم وما غادي تعرفوش كيفاش تمونطيوه. هكذا كنطلقوا العجينه مزيان فوق منه، و كنضغطوا عليها باش كتاخذ لنا ديك الشكل ديال الليمون. وعاد كنحيدوا كويرطات، كنعملوا 2 كويرطات في الوحده كيف ما غادي تشوفوا معايا، وكنقدوهم باش يجيونا شكل واحد ويجيو مقادين ومعوطين وياخذوا لينا ديك الشكل ديال الشريطات ديال الكويرطات ديال مادلين. صافي هنا كنحيدوا ديك لي الكواغط الوسطانيين. هنا بغيت نوري لكم، شفتوا كنخليو غير جويجات وكنحيدوا اخرين الوسطانيين وكنعملوهم في السوينيه. انا غادي نعاود معكم الطريقه باش تكون مفهومه. كيف ما قلت لكم كناخذوا كويرطات كاملين وكنمونطيو فوق منهم العجينه ديالنا، كنمونطيوها مزيان باش كتاخذ لنا ديك الشكل ديال الكواغط، او كتاخذ لنا ديك الشريطات ديال مادلين، وكنقدوها باش تجينا العجينه متساويه، ما يجيناش شي طالع شي هابط بحال اللي غادي تشوفوا معايا في النهايه ديال الفيديو. كنقدوهم مزيان حتى كياخذوا لينا هذا الشكل هذا. عاد كنحيدوا ديك الكويرطات عاوتاني اللي داخل، وكنخليو غير جويجات في العجينه، كنخليو غير 2 ديال الكويرطات. الا مونطيتو العجينه فوق الجويجات ديال الكويرطات غادي تشرحوا لكم في يدكم، وكذلك في شنو سميتو كذلك في اللاطه غادي تشرحوا لكم، ما غادي يبقاوش واخدين هذاك الشكل، ما يبقاوش مجموعين. مهم صافي بنات وريتكم هذا الشكل كيفاش كيجي. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ليمول ديال لي طارطوليت، صافي كنحيدوا ديك كويرطات هذوك وكنخليو غير جويجات، وكنعملوهم فوق السوينيه اللي غادي نقدموا بها في الفرن. كنعملوهم في السوينيه بحال هذا الشكل هذا، وكنتشكوهم شويه بمتشك اولا بلي كوردون، وكندخلوهم للفرن. هما بنات لي طارطوليت ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفرن للاسف بنات غادي نوصيكم وغادي نعاود انا عملت واحد الغلط اللي ما خصنيش نتوما تعملوه. غفلت على لي طارطوليت بنات حتى تحمروا لي بحال كيف ما كتشوفوا، تحمروا من بعد الجوايه. ما تغفلوش عليهم البنات حيت هما دغيا كيتحمروا ودغيا كيطيبوا. مهم غفلت عليهم ولكن ماشي مشكل، الحمد لله ما تحرقوش بيضه. وبقاو معايا نشوفوا التعميره شنو غادي نعمل. والحشوه بنات سهله مهله، غادي نعمروهم بكريم باتيسري. عندنا هنا نصف لتر ديال الحليب، غادي نعملو فيه 3 ديال المغرفات ديال مايزينا ممتلئين كيف ما كتشوفوا، وغادي نزيدو كذلك 3 ديال المغرفات ديال السكر، غادي نعملوهم فيهم وغادي نبقاو نحركو مزيان حتى ينخلط لنا الخليط، حتى ينسجم لنا الخليط البنات. وعاد غادي نشعلوا لهم بوطه باش مايزينا ما تكللناش يا بنات. مهم صافي دابا غادي نبدا نحرك مزيان، عاد غادي نشعل لهم بوطه وما غادي نوقفوش يدنا على التحريك باش ما تلصقناش مايزينا في القاع. ضروري ما توقفوش يدكم على التحريك حتى تشوفوا الخليط بدا كيتقال. وكيف ما كتشوفوا هنا الخليط ديالنا تقال هكذا كتجي كريم باتيسري. كنا كاملين كنعرفوا كيفاش كطيب. ودابا غادي نعمروا لي طارطوليت. دابا غادي نعمروا هاد لي طارطوليت بهاد كريم باتيسري.
كيف ما كتشوفوا غادي نعملو مغرفه في واحد لي طاغطوليط باش يجيونا عبار واحد ويجيونا كاملين متساويين. وصافي البنات بعد ما عمرناهم كاملين بكريم باتيسري عمرت ديك لي طاغطوليط اخرين بفروطه، وهادو غادي نعمل لهم اللوز على هاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. شوفوا البنات الزويق كيبقى على حسب الاختيار، وكل واحد باش كيبغي يعمرهم وكل واحد باش كيبغي يزينهم. هادو ساهلين ماهلين ما كياخذوش الوقت بزاف وما فيهمش التعب. انا اي حاجه ما فيهاش التعب بزاف كتعجبني يا بنات، كيعجبني المختصر. المهم البنات كيف ما كتشوفوا عملت لهم اللوز على هذا الشكل هذا، وغادي نعمل لهم شويه ديال الكراميل من فوقي. عملت لك كراميل في واحد البلاستيكه وغادي نبقى نزوقهم غير بخطوط عشوائيه بحال هذا الشكل هذا. وصافي يا بنات نمشيو نزوقوا لي طاغطو الصغار. هنا كيف ما كتشوفوا كريم باتيسري اللي بقات لي عملتها في النبيره بردت شويه، غادي نزيد عليها دانون كراميل باش تجينا منكهه بالكراميل. تجي الطيبه ديال هاد كريم باتيسري مختلفه شويه على الطيبه ديال الكريم باتيسري اللي عمرنا بها لي طاغطوليط اخرين. غادي نزيد هنايا دانون ديال الكراميل كيف ما كتشوفوا، وغادي نطربها مزيان مزيان، وغادي نعملها في واحد لابوش اللي غادي نعمرو به لي طاغطوليط اخرين صغارين. وبقاو معايا. هيا بنات بعد ما طربناها كتجي فحال الكريم بحال الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نعملها في واحد البوش وغادي نعمر بها لي طاغطوليط صغار. غادي نعمروهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. كتجي على شكل كريمه، كتجي الصراحه غزاله وفيها مذاق الكراميل. وبقاو معايا باش نشوفوا كيفاش غادي نذوقوها. هيا بنات عملت شويه ديال الكراميل من فوقي، وغادي نعمل لهم النوغا ديال اللوز باش يبقاو كاملين ماشيين في هذاك المذاق ديال الكراميل كيف ما تشوفوا. هاد النوغا بنات كتعطيهم واحد المذاق رائع وغزال بزاف بزاف، وفي نفس الوقت كتعطيهم ديك التقرمشه او ديك التزقرميله اللي كتعجبنا تكون في اي حاجه. مهم البنات غادي نكمل لهم التزيين بهذه الطريقه هذه كاملين، وغادي نحك لهم شويه ديال الشوكولاط من فوقي. بقاو معايا نشوفوا الشكل النهائي. وهذا بنات هو الشكل النهائي ديالهم. شوفوا كيفاش كيجيو صراحه غزلان فنين، كيجيو ولا في المذاق ولا في الشكل. صراحه انا كيعجبوني بزاف بزاف، ولكن نوصيكم على واحد الحاجه، ما تغفلوش عليهم ملي يكونوا كيطيبوا، ردوا بالكم معهم باش ما يوقع لكمش بحال اللي وقع لي انا. تحمروا لي شويه، هما خصهم يجيو غير مذهبين، ما خصهمش يجيو محمرين، يعني غير مذهبين هكذا، غير ياخذوا ديك اللون الذهبي. صافي البنات ديك الساعه زولوهم حيت هما كيكونوا رقاق ودغيان كيطيبوا. هادو اللي كيف ما كتشوفوهم مسطين عمرتهم بالفروطه و اللوز بالكراميل. وهنا هادو الصغار عمرتهم بكريم باتيسري بنكهه ديال الكراميل، وعملت لهم النوغا وحكيت لهم شويه ديال الشوكولا. صراحه جو رائعين لا في المذاق ولا في الشكل. نتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم البنات، وإلا عجبكم ما تنسونيش يا البنات من لايك، واللي اول مره كيزور القناه ما ينساش يتابونا ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد. يلا البنات بارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. وشكرا لكم على المتابعه، واي واحد كياخذ وقته باش يشوف لا فيديو كنقول له شكرا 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 لكم بزاف البنات، كنشكركم صراحه من كل قلبي. يلا البنات هلاو لي فراسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.